وإنزالهم الضربة بالكيان الغاصب والظالم قد خطوا خطبة في سبيل خدمة مصيرية للمنطقة بأكملها. والعالم الإسلامي كله إن تركيز أمريكا وأذرعها على حفظ أمن الكيان الغاصب ليس سوى غضاء لسياستهم المتبددة القاضية بتحويل الكيان إلى أداة للاستحواذ على جميع الموارد الطبيعية لهذه المنطقة واستثمارها في الصراعات العالمية الكبرى. هدف هؤلاء تحويل هذا الكيان إلى بوابة لتسطير الطاقة من المنطقة إلى بلاد الغرب واستيراد البضائع والتقانة من الغرب إلى المنطقة، وهذا يعني ضمان وجود المغتصب وجعل المنطقة بأجمعها تابعة له. والسلوك السفاح والوقح لهذا الكيان تجاه المناضلين ناجم عن الطمع بتحقيق هذا الهدف. هذا الواقع يبين لنا أن كل ضربة ينزلها أي شخص وأي مجموعة بهذا الكيان إنما هي خدمة للمنطقة بأجمعها بل لكل الإنسانية. لا ريب في أن أحلام الصهاينة والأمريكيين هذه إنما هي محض أوهام مستحيلة، فالكيان ليس إلا تلك الشجرة الخبيثة التي اجتثت من فوق الأرض، وقد صدق قوله تعالى: ما لها من قرار. هذا الكيان الخبيث بلا جذور ومزيف ومتزعزع، وقد أبقى نفسه قائما بصعوبة عبر ضخ أمريكا الدعم له، بل يكتب له البقاء بإذن الله تعالى. والدليل الواضح على ذلك أنه أنفق مليارات الدولارات في غزة ولبنان منذ عام، وأغدقت عليه المساعدات المختلفة من أمريكا وعدد من الدول الغربية، وقد مني بالهزيمة في مواجهة بضعة آلاف من المكافحين والمجاهدين في سبيل الله المحاصرين الممنوعين من أي مساعدة خارجية. وكان إنجازهم الوحيد قصف البيوت والمدارس والمستشفيات ومراكز تجمع المدنيين. واليوم فإن العصابة الصهيونية المجرمة أنفسهم قد توصلوا أيضا إلى هذه النتيجة، وهي أنهم لن يحققوا النصر أبدا على حماس وحزب الله. أهلنا المقاومين في لبنان وفلسطين
أيها المناضلون الشجعان، أيها الشعب الصبور الوفي، هذه الشهادات وهذه الدماء المسفوكة لا تزعزع عزيمتكم بل تزيدكم ثباتا. في إيران الإسلامية خلال 3 أشهر من صيف 1981 جرى اغتيال العشرات من شخصياتنا البارزة والمميزة، ومنهم شخصية عظيمة مثل السيد محمد بهشتي، ورئيس جمهورية مثل رجائي، ورئيس وزراء مثل باهنر، واغتيل علماء مثل آية الله مدني وقدوسي وهاشمي نجاد وأمثالهم، وكان كل واحد منهم من أعمدة الثورة على المستوى المحلي أو الوطني، ولم يكن فقدانهم هينا، لكن مسيرة الثورة لم تتوقف ولم تتراجع بل تسارعت. واليوم فإن المقاومة في المنطقة لن تتراجع بشهادة رجالها، واليوم فإن المقاومة في المنطقة لن تتراجع بشهادة رجالها، والنصر سيكون حليف المقاومة. المقاومة في غزة حيرت العالم وأعزت الإسلام. لقد تلقى الإسلام في غزة بصدره كل أنواع الخبث والشر، وما من إنسان لا يحيي هذا الصمود ولا يلعن عدوه السفاح والدموي. لقد أوصل طوفان الأقصى وعام من المقاومة في غزة ولبنان هذا الكيان الغاصب إلى أن يكون هاجسه الأهم حفظ وجوده، وهو الهاجس نفسه الذي كان يصادر هذا الكيان في السنوات الأولى لبلادته المشؤومة. وهذا يعني أن جهاد الرجال فلسطين ولبنان قد أعاد الكيان الصهيوني 70 سنة إلى الوراء. وهذا يعني أن جهاد الرجال فلسطين ولبنان قد أعاد الكيان الصهيوني 70 سنة إلى الوراء. العامل الأساسي للحروب وانعدام الأمن والتخلف في هذه المنطقة هو وجود الكيان الصهيوني وحضور الدول التي تدعي أنها تسعى إلى إحلال الأمن والسلام في المنطقة. فالمشكلة الأساس في المنطقة هي تدخل الأجانب فيها. دول المنطقة قادرة على إحلال الأمن والسلام فيها، وتحقيق هذا الهدف العظيم والمنقذ للشعوب يستلزم بذل جهود شعوبها